مشاهدات ديالي، مساء الخير. اليوم جيتكم ب un cake جديد، c'est un dessert ماشي un cake، ما يكونش طالع يكون هابط. بغيت هاد الكيك ب les fraises، الفراوله. راني دهنت انا ال moule ديالي وستفت les fraises ديالي. دوك ندوز l'appareil. واش خصني ندير فيها؟ هنا درت 4 البيضات على حسب ال moule ديالي، قبيصه ديال الملح راني درتها. دابا ندير كاس ديال السنيده، تقدري ديري بالضراب الكهربائي ولا اليدوي. انايا بغيت نديرها غير هذه اليدوي، تطلع مزيان. نخلط bien sûr comme d'habitude البيض مع السنيده. ندير sucre vanillé، ها هي جوج خنيشات ديال sucre vanillé. ندير دانون طبيعي هك، اللي ما عندهاش دانون دير الحليب، يقدر يجيب الحليب. انا je préfère نديرو بالدانون. عندك vanille ديريه ال vanille تاعي، ما كاين مشكل. الا درتي دانون حلو vanille نقصي شوية السكر، ما ديريش كاس، ديري كاس لارب. انا هاد الكاس يجيني بحال كاس ديال العنبه، عبارة ديال كاس ديال العنبه. نخلط كلشي. واش نزيد؟ نزيد كاس ديال بودرة اللوز. هاد الكيكه تجي بنينه مع la poudre d'amande، parce que هاد الكيكه تجي comme un dessert. انا في la fin غادي ندير لها un coulis de fraises. ها هي هادي la poudre d'amande، لوز مطحون. هنا عندي ال farce على حسب الخليط راني غربلته بسمو. هاوليك ال farce انا على حسب l'appareil انا ندير لكم، عودتكم ما نعطيش العبار ديال ال farce كل ساعة كل مرة والبيض ديال كيفاش داير، واش كبير واش صغير. انا ندير حتى نشوف la texture ديال الكيك ديالي. voilà نزيد voilà. روحو بالعقل بالعقل، parce que راكو دايرين la poudre d'amande، ال farce روحو معاه بالعقل بالعقل. نزيد غير شوية parce que la texture هاي لك. شوف انا دوكا ال farce درت زوج كيسان من هادوما، واش بقى ليا؟ ما نزيدش نكمل هاد شوية. alors تقدري ديري زوج كيسان لا ربع. الكاس اللي تعبري به الزي واسمو السنيده، اللي تعبري به الزبدة هو اللي تعبري به خنيشه ديال la levure، خنيشه وحده. دوك نبدا ن incorporer الزبدة ديالي. هاي ليك الزبدة، نرميها غير بالعقل بالعقل، ما تخافيش l'appareil تاعك تجرى، parce que الزبدة تعاود تجمد. voilà هاي ليك l'appareil تاعك، تخلطي الزبدة مزيان مع الخليط. الزبدة واخا تكون دايبه ما تخافيش منها، خاصك نخلي شوية تريح هاد l'appareil ومن بعد تجمد ليا. هاي لك la texture ديال الكيك ديالي كيفاش نبغيه. ندير هاد الكيك دركا في ال moule. هاد الزبدة الدايبه اللي ديبتها ما درتهاش كلها parce que بقى فيها، لازم تصفيها من الماء شي شوية دابا نحط الخليط ديالي في ال moule. راني شاعله الفران à côté، راني شاعلاه على 180 درجه، تشعليه ربع ساعة قبل ما توجدي الكيك ديالك. ومن بعد ستفي، دهني ال moule بالزبده وال force وتستفي les fraises ديالك. عندك les framboises ستفيه، ويجي زوين مع les fruits rouges، les framboises، المشماش، كلشي يجي خفيف. هاد ال dessert يجي هايل مع ديك la poudre d'amande، تجعلك الكيك ديالك خفيف مزيان. كلشي éparpiller شوية غير بالعقل باش نخلي هذوك les fraises ديالي واقفين هكذا، نخرج منهم الهواء باش يمشي كلشي. دابا كي تدخليه ال four غادي يتقاد ديك الكيك ديالك. Voilà، هاوليك الكيك ديالي. دوك ندخلو على 180 درجه في ال four، ياخذ لي 30 دقيقة ديال الطياب. من يطيب نعاود نرجع معاكم. دوك هاد les fraises كاع غادي يتغطاو، ولكن داخل يجوا كاع moelleux. Enfin دوك كي يطيب نوريه معاكم. المشاهدات ديالي، هاي الكيكه تاعي طابت. Voilà، راني خرجتها من الفران، خليتها تبرد شي شويه، سبودريتها بشوية سكر glacé، كل واحد واش يدير، و accompagné تها ب coulis ديال ال fraises. هاد les cakes يتاكلوا ب les jus، ماشي ب des thés ولا شي حاجه. ديري معاه عصير و t'accompagnes هاد les cakes اللي يكونوا فيهم dessert. كاين اللي تيديروا les fraises، les cerises، les abricots. غادي ندير معاكم d'autres cakes ان شاء الله prochainement. وهذه هي الكيكه تاعي، و la prochaine vidéo ان شاء الله، وبالصحه والراحه.